هو ده السبب في اللي احنا فيه. هو ده السبب. انا مش عارف ادعي عليك ولا اقول عليك ايه. يعني فيها ايه لو كنت خليته ياكل طبق الكشري ولا علبة الكشري دي؟ كنا خلصنا من الهم اللي احنا فيه ده. وفيها ايه يعني لو كنت قعدت؟ مش كنا ارتحنا من الدوشة والقرف اللي احنا فيه ده بسببك؟ حرام عليك، كنت خليه ياكل. وبعدين انت بتقول له احنا بنعتذر واحنا اسفين والكلام ده كله، انت بتاسف له على ايه؟ لازم صاحب المحل بنفسه يجي يعتذر له. اصل دلوقتي بقى محمد بيه عادي، مش عامل النظافه. المفروض ان صاحب المحل المفروض نجيب نجتمع الناس عشان خاطر نعتذر له رسمي، لان مش هينفع الاعتذار كده. يا محمد بيه انا بقول لك بنابع عن الشعب المصري كله، احنا اسفين يا محمد يا عادل، وارحم امنا شويه، ارحمنا وارحم امهاتنا.